نشوفوا d'abord la deuxième question. Elle a les données financières. Voilà. Donc, il y a comme un extrait du tableau des redressements et des reclassements. Les informations là, on a les retraitements nécessaires. Première information, les amortissements du matériel de transport doivent être diminués de 100 000 dirhams. Donc, les amortissements sont minqsou. La diminution de l'amortissement. Ce qui signifie quoi? Une augmentation de la valeur du matériel de transport. إذا كان l'amortissement غادي ينقص يعني كنهضروا هنا على واحد اون بلو فالو كنهضروا على اون بلو فالو اذا الى رجعتوا لذاك لو ريزومي دي روتريتمون اللي عطيتكم غتلقاو فيه لو كا ديال بلو فالو امتى كنهضروا على بلو فالو فاش كتكون عندنا باغ اكزومبل اون ديمينيسيون دي زامورتيسمون ولا دي بروفيزيون وحتى فاش كتكون عندنا une augmentation de la valeur de l'élément concerné. Donc هنايا عندنا une diminution de l'amortissement قلت إذا غتكون شنو une plus-value de 100 000 dirhams. Une plus-value de 100 000. راني درتها في لاكتيف immobilisé حيتاش لو ماتيريال دو ترونسبور راه كاين في لاكتيف immobilisé دونك غادي تزاد لا فالور نتاع لاكتيف immobilisé ب 100,000 وفاش كنديرو بلو فاليو ولا موان فاليو كنديروها également au niveau des capitaux propres. Donc plus 100 000. Voilà. Deuxième information, 40 000 dirhams de créances sur les clients sont encaissables dans 2 ans. Donc finalement les créances راهم هنا هاد 40,000 هادي فين كاينه راه كاينه في هاد 190,000. دونك راه تما créances و نورمالمون لي créances sur les clients كيكونوا يعني à court terme ولكن عندنا دابا هنا واحد 40,000 كنقولوا يعني بانها encaissable dans 2 ans يعني sur le long terme. إذا غادي نرجعوها ان élément durable غنرجعوها ان élément à long terme كيفاش غادي خصنا نحولوها لاكتيف immobilisé. Donc شنو غادي نديرو moins 40,000 au niveau des créances وغادي نزيدوها في لاكتيف immobilisé plus 40,000. Le dénouement du litige pour lequel une provision momentanée de 60 000 dirhams a été constituée est prévu pour l'exercice de 2017. Donc هنا شنو عندنا واحد لا بروفيزيون بور ليتيج اللي هي مومونطاني ديال 60,000 ولكن لو dénouement du litige est prévu pour l'exercice de 2017. يعني حنا امتى غادي نساليو في هذا لو ليتيج هذا حتى ل 2017 وحنا كنا درنا اون بروفيزيون حنا راه حنا في l'exercice de 2015 حنا à la fin de l'exercice de 2015 داكور وكنا درنا اون بروفيزيون هنا كيقول لك بانه كاين ليتيج وكاين ربما كاين حتى في لي زانفورماسيون الا شفنا لا بروفيزيون بور ليتيج لا ما يمكنش تكون علاقه ما بين لي دو دوكيومون. دونك هنايا كاينه اون بروفيزيون مومونطاني à court terme دارت اون بروفيزيون à court terme ب 60,000 اذا على حساب هذا لو بيلون هذا اللي عندنا لي دوني دو بيلون راه كاينه هنا في 195,000 ديت à court terme. ديت à court terme راه هنا فين كاينه ديك 60,000 اللي هي اون بروفيزيون مومونطاني ولكن قال لك il est prévu pour l'exercice de 2017 وانما يعني ماشي غير 2016 باش نقولوا راه واش عام ولا واش اكثر من عام ولا اقل من عام ولكن حتى ل 2017 يعني راها بيان سور راها اكثر من عام يعني غادي تولي هنايا ماشي اون بروفيزيون خصها تولي اون بروفيزيون دورابل هي ديجا كونستاتي كوم بروفيزيون مومونطاني ولكن حنا شنو غادي نديرو خصنا نرجعوها اون بروفيزيون دورابل. و لي بروفيزيون دورابل ils sont considérés comme des dettes à long et moyen terme. هي كانت هنا 195,000 كوم ديت à court terme دونك غادي نقصوها من لي ديت à court terme 60,000 وغادي خصنا نحولوها وغادي نرجعوها يعني غادي نديرو بلوس هنا في لي ديت à long et moyen terme غتولي اون بروفيزيون دورابل. Voilà. من بعد dernière information, dernier retraitement, annulation d'un projet de grosse réparation provisionné pour 50 000 dirhams, impôt sur les sociétés au taux de 30%. Donc il y a une annulation d'un projet
وهنا pour lequel il est provisionné. Donc هنايا لو بروجي هذا 100% كنا الا قلبنا في لا كونتابيليتي غادي نكونوا شنو درنا فاش كتكون عندنا باغ اكزومبل اون غروس ريباراسيون كنقسموها على ياج على بليزيور اكزرسيس كيفاش bien sûr كنديروا provision pour charge à répartir sur plusieurs exercices. وهاد لا بروفيزيون هادي كتكون بروفيزيون ا لون تيرم كتكون في لا روبريك 15 بروفيزيون دورابل ولكن هي دابا شنو غادي نديرو اون انولاسيون دونك غادي نحيدوها ما غاديش تبقى غنديرو اون انولاسيون نتاع هاد لا بروفيزيون حيت هي لي دوفوني سون اوبجي دونك هنا غادي نحيدوها هي كاينه هنا في هاد 240000 لي ديتالون اي موين تاعها لا روبريك 15 بروفيزيون دورابل راني قلت لكم بروفيزيون بور شارج ا ريبارتير سور بليزيور اكزرسيس كنا كنديروها في لا روبريك 15 لا روبريك 15 بالنسبه لو طابلو بالنسبه لو بيلون فينانسيير راه داخله في لي ديتالون اي موين تاعها دونك حنا هنا كاينه انولاسيون دونك ما غاديش تبقى دونك غادي نحيدوها من هنا بيان سور غنديرو موان 50000 ايوا زيد فين غادي نكملوا لو روتريتمون تاعنا الا مشيتو رجعتوا لو ريزومي اللي عطيتكم ريزومي دي روتريتمون هنا في هذه الحاله هذه فاش كتكون عندنا اون بروفيزيون دورابل دوفوني سون اوبجي كيفاش كتولي شنو كنديرو كنحيدوها من لي ديتالون اي موين تاع ولكن هنا علاش كاين لامبو سور لي سوسيتي حيتاش حنا فاش غنديرو لانولاسيون في لا كونتابيليتي كيفاش كنديرو لانولاسيون دون بروفيزيون كنديروها با يعني par l'écriture d'une reprise et كنديرو reprise فاش كنديرو annulation d'une provision كنديرو reprise شنو هي reprise c'est un produit و le produit كيزيد لينا في les bénéfices le produit في la comptabilité générale les produits راه كيزيدوا لينا في le bénéfice كيزيدوا لينا في le résultat و le résultat il est imposable donc في هذه الحاله هذه يعني بحال الا كنا حسبنا لامبو سور لي سوسيتي ولكن يعني ما خديناش اون كونسيديراسيون هاد لو برودوي هذا ديال 50000 اذا 50000 خصنا نابليكيو عليها لامبو سور لي ريزولتا داكور دونك هاد لامبو سور لي ريزولتا كيفاش غنعتبروه امبو سور لي ريزولتا راه كنخلصوه دون ان ديلي دو 3 موا دونك دون ان ديلي دو 3 موا خصنا نحسبوا 30% من هاد لامبو سور لي من هاد لا فالور هادي من هاد لو برودوي نحسبوا منها 30% وغادي خصنا نعتبروها كوم اون ديت ا كور تيرم علاش قلنا لامبو سور لي ريزولتا كيعطيونا واحد لو ديلي ديال 3 موا دونك ديلي دو 3 موا سي اون ديت ا كور تيرم اذا 50000 نضربها في 30% دونك هنا كاين واحد الاشكال ماشي اشكال الله ينجيكم من الاشكالات اش كندير انا 50000 قلنا il est imposable au taux de 30% impôt sur les résultats هو دابا هاد ليكزامان راه 2015 ولا 2016 هاد الامتحان هذا ولكن دابا راه كاين دي زيكزامان اللي جاو من بعد واللي ابليكينا فيهم واحد لامبو سور لي سوسيتي واحد لو طو دو لياس ديال 10% يعني يقدر يعطيوكم هنا شنو امبو سور لي سوسيتي او طو دو 10% داكور دونك يقدر يكون هنا لامبو سور لي سوسيتي دابا من الفوق على حساب 10% حيتاش دابا لامبو سور لي سوسيتي كيتحسب على حساب لي ترونش دو ريزولتا فيه ثلاثه نتاع لي ترونش 10 17 31% دونك هنايا بيان سور كيكونوا لي بروفيزيون في لي ترونش دو لياس كيكون عندنا من 0 حتى ل 300000 درهم حتى ل 300000 درهم وكاش تكون اون بروفيزيون ديال 300000 درهم باش ندوزو لو طو ديال 10% اذا غالبا غادي يكون الا كانت واحد الحاله بحال هذه غادي يعطيوكم معاه واحد لو طو ديال 10% يعني نورمالمون حنا هنا ما خصناش نديرو 30% حيتاش قديم هادشي على حساب لو كود جينيرال دي زامبو راه دابا لو طو دو لياس هو 10% حنا ماشي مشكل غادي نكملو مع ليكزيرسيس كيما عطاوه لينا اذا 50000 شنو قلنا الي امبوزابل هو سي ان برودوي حيتاش غنديرو اون روبريز وغادي نطبقوا عليها لامبو سور لي سوسيتي ب 30% اذا 50000 مضروبه في 0.3 15000 داكور دونك 15000 هذا هو اللي غادي يكون كوم ديت ا كور تيرم اذا حنا غادي نانوليو لا بروفيزيون اللي كانت هنا كيفاش غنوزعوها
غادي نوزعو واحد ل 15000 اللي هو لامبو سور لي سوسيتي، غيتزاد هنا 15000. وهداك لو ريست، اللي باقي شحال باقا هنايا؟ باقا 35000. باقا 35000 ناقص 50000، هاهي باقا 35000. ديك ال 35000 شنا هي؟ راه سي لو بينيفيس، ولا داكشي اللي غيتزاد لينا في لو ريزولطا. غادي نعاود هنا 50000 قلنا غنديرو انولاسيون في لا كونطابيلتي. انولاسيون دون بروفيزيون كتعني روبريز كتعني ها هي غيتزادوا لينا لي برودوي ب 50000. فاش كنديرو انولاسيون راه كيتزادوا لينا انولاسيون دون بروفيزيون، كنديرو روبريز يعني غادي نزيدو في لي برودوي، غنزيدو في لو ريزولطا 50000. ها هي دونك هنا نورمالمون نديرو 50000 ناقص 50000، وغادي نزيدوها في لي كابيتو بروبر، حيتاش هنا فين عندنا لو بينيفيس، غادي تزاد عندنا لو بينيفيس حيتاش درنا اون روبريز سي ان برودوي. ولكن واحد لابارتي ما غاديش نديرو زائد 50000 كامله، ولكن غادي نحيدو واحد لابارتي اللي غتمشي عاوتاني في لامبو سور لي سوسيتي. دونك هنا شحال بقات؟ 35000. شنو باقي لنا دابا؟ نحسبو لي ريزولطا، لي فالور فينونسيير. دونك لي فالور فينونسيير صاي غادي نحبس هنا، ما غاديش نكمل، ولكن اللي مهم هو هذا. دونك دابا لو كالكول تاع لي فالور فينونسيير راه صافي، غادي تزيدو وتنقصو هاد لي غوتريتمون اللي درنا. كنتمنى تكونوا فهمتوا سورتو هاد لا ديرنيير اوبيراسيون. الا كان باقي كاين شي اشكال تواصلوا معايا وصافي. يلا بون كوراج، ا بيانتو.